السلام عليكم، شلونك خويا؟ شلون صحتك؟ شلونك قلبي؟ الله يسلمك. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ تعالوا وياي نختبر شرطة كركوك. بلا زحمة عليك، هذا جراج بغداد؟ نعم، هذا جراج بغداد. زين، اكو سيارات هسه يطلع عن بغداد؟ شو ماكو، الجراج فارغ. لا، اكو سيارات واقفات يم الباب من هناك. ها، يطلعون من بغداد بالليل؟ ان شاء الله. ليش النفر هنا؟ ما اعرف انا الجراج بغداد. 20. 20. 20. اخوي، بلا زحمة عليك، بس عندي سؤال واستفسار، بس تعال هنا بلا زحمة عليك. اخوي، اني خطارك. على راسي. من اهل بغداد. على راسي. الله يسلم راسك، اداوم بالحشد بتكريت. والنعم. ونزلت من الدوام. اريد اطلع لبغداد على على هنا. راسي. وما مستلم لا راتب ولا فد شيء، وهاي ملابس العسكرية كلها بالجنطان، مبدل وجاي، اريد بس اطلع لبغداد. بلا امرا عليك، ولو انتم، اني استحي اطلب من العالم بالشارع. شفتكم هنا انتم شرطه وجيت اطلب من عندكم. قول بلكت أمك. فدوه اروح لك، لا يمر عليك ظالم، بس مساعدة كروه اروح بيها لاهلي لبغداد. خلينا نشوف ردة فعله. تدلل توما. الله امشي. يحفظك. الساعة شيك. لا يا عمري، لا والله، بس نبات. فدوه اروح لك. بال4 بال5 ركبك سياره. الله يحفظك، الله ركبك يسلمك. سيارة وتوكل. نعم من عندك. والله تدلل. الله يحفظك. لا والله مو اهلي ينتظروني، انطيتهم خبر. واضح سيدي، تفضل. اي والله خاف اسوي عليك زحمه، ما مستلمين راتب، خاف انتم. لا، على راسي. الله عليك. لا والله من بس 10,000، كل شيء ما اريد، بس والله مالت الكروه، والله سوى عليك زحمه، الله عليك. ما يخاف، هاي مال 10. الله يحفظك. تدلل توما. جزاك الله الف خير. يسلمك. والله جيت اني وفلوس ما مستلم، لا راتب ولا فد شيء، تعرف اني منتسب يعني. الله على يحفظك. راسك. حالي حالي. لا يا عمري، الله يحفظك، لا والله كلش كافي، ما مستلم راتب وهذا، وهسه اطلع للجراج من هذا هنا. الجراج من هنا. ان شاء الله اذا وين شي اجت تحتاجون؟ اذا فد مرة جيت الكركوك ارجع لك هذا حقك، ما انسى لك اياه. هاي من عندي. لا يا عمري، فدوى اروح لك، الله على يسلمك. الامور. رحم الله والديك، جزاك الله الف خير، تسلم على اخويا. على تعبتكم راسي. حياة. لا يا عمري، اريد والله اروح، والله ينتظرون، هسه اركب الناس سيارة واروح. هاي اسواق ما يشيل. وتسلم حياتي، هسه بالطريق اخذهم من حياتي، جزاك الله الف خير عمري، تسلم. تعالوا وياي نقول لك انت بتجربة اجتماعية. وهنا كان لازم نتدخل. اخويا، بس من رخصتك حبيبي، تاج راسي عمري، انت من كل قلبك انطيتني هاي اي والله الفلوس؟ من كل قلبي. الله عليك. لا والله. حياتي، هاي الفلوس مالتك. لا، شنو ليش؟ بس لزم هاي الفلوس مالتك، بس لزم خله خدمك. هذا مبلغ لا. انا من اهل كركوك. والنعم نعم. وتجربه اجتماعيه، قالوا لي سوي تجربه ويا الشرطة، وهاي كاميرات جاي نصور. على راسي. تاج راسي، بالتعليقات اكتبوا لي سوي تجربه ويا شرطه كركوك، انتم والنعم من عندكم، عاد شرطه كركوك انتم بخدمة.